صباح النور، صباح الفل، صباح الخيرات. كي دايرين البنات؟ كلشي بخير؟ هانيين؟ الحمد لله والشكر لله. نهار جديد وفيديو جديد يلقاكم يا ربي في احسن الاحوال. ايوا كيف ما كتشوفوا اختكم راه باقا هازه باقا هازه وزاد كملت. راه عرفتوا راني هاد الايام والله الا مشغوله بحال هكا مع الجميع. المهم انا خويت هنايا دوك الصنادق اللي كانوا عندي، انا عندي هنا جوج ديال الصنادق، ها هما خويتهم. حيت كاع دوك المينطات حيت اللي كانوا في المانط اللي كانوا فيهم مغسولين قادين، غير شمشتهم. ها همايا، ها همايا دابا هادو هما اللي كانوا تمايا. وباقي عندي المانط اللي كنت الاخرين، باقي عندي صندوق اخر المانط الاخرين حتى هما غسلتهم وصبنتهم وكلشي قاديتهم. هنايا كيف ما كتشوفوا السشوار والبلاك. اختي راه كانوا العروسات عندهم الحفله، ضروري غنخلي لكم شي تصاورات ولا المهم غنشوف كيفاش غندير لهم نحطهم. واخا حنا ما حضرناش كيف ما كتعرفوا، راه قالك كاينه هكا هاد سميتو الاحترازيه وهادشي. ما الاباء ما كاينينش، كاين غير التلاميذ صافي اللي كاينين. ايوا حنا درنا لهم بلاك وقاديناهم، صايبنا البنيات وجدناهم، مشاو دوزو الحفله زوينه. ايوا ها حنا دابا غنوريكم، ضروري غنشارك معكم شي لقطات. ايوا راهم جلسوا دابا كتعرفوا، ماما خاصني هادي، ماما خاصنا هاديك. وغادي تشوفوا دابا راني جابده البلاكارات حتى هما الفوق. المهم كنحيد بشويه بشويه. المهم الحاجه اللي زوينه ان الفراش خفيف دغيا حيت دوازت انا داك الفراش الثقيل وهذا، فكتكون صعوبه باش كتجمعي الفراش. الا كان خفيف دغيا انا ما كنبغيش، سمحوا لي، ما كنبغيش نعطي هكا الكاميرا حيت كاين الشعه ديال الشرجم. لا هكا لا هكا عندي جوج شراجم. المهم قلت لكم كيف ما كيكون كل ما كيكون الفراش خفيف كما كيكون كتجيك ساهله باش تجمعي. المهم البنات سمحوا لي، انا راه كنوريكم هادشي غير التحفيز وباش نتعاونوا، زعما كاين باش نعطيكم الطاقه باش الايجابيه كنقول لكم دائما الطاقه الايجابيه باش باش هكا نجمعوا. ودابا الصيف دخل وكتولي الشقا ولا كيولي الجميع ولا كيولي، حنا كنقولي الشقا هو راه سميتو المنزليه، الوظائف المنزليه. اختي ديك الخدمه اللي تنديرو في ديورنا خاص كتكون بحال هكا خفيفه. وكل ما كان الفراش خفيف كيف ما قلت لكم، كيف ما كيكون كل شيء ساهل في الجميع. الا كان الفراش ثقيل راه زعما راه خاصك ضروري اللي يعاونك. ايوا واللي ما عندوش العوين عوينه هو الله. حتى من انا راه غادي نشد لكم هنا، ولكن ما عرفتش على الشعه. انا دابا درت حتى من هذوك لي نونورس ديال البنات راه صبنتهم. المهم راهم نشفوا، غير كنخرجهم هكا للشمس باش كنحطهم هنايا. هذوك حتى هما صبنت كل شيء قاديته. المهم بقات ليا غير شي حاجه قليله ودزت دابا للكوزينه. غنوريكم بلاكارات حتى هما جمعتهم. المهم بنات، ها اختكم فين غارقه ها اختكم راني بديت تنبيع ونشري في المان عندك البنات. دابا راه جبت البلاكارات اللي فوق. كنت قلت لكم ديك المره كنت كنخمم في كوزينه، ولكن مع الامتحانات ديال البنات ما وصلتش البلاكارات الفوق. المهم دابا انا يلا جبت هادشي كامل. وبصراحه صراحه والله الا البليه ديال الماعن خيبه بزاف، لان كتكون عندك الحاجه وما كتستغليهاش. كتبقاي غير داكشي كتناولي غير داكشي اللي قريب لك، وكاين شي حوايج كتنسايهم. والله يا البنات الا واخده هادو كنت كندير فيهم سلطه فخوي، ولا كنت كندير فيهم بحال هكا دوك الفلون ونسيتهم. شحال هادي واخداهم، انا واخده منهم هنا 6. كنت مشيت اتقدا ولقيتهم وخديتهم. نسيتهم، عرفتوا شنو نسيتهم؟ حتى مشيت هذيك المره عاد دوك اللي وريتكم في الفيديو القديم انا غادي نوريهم لكم. الفيديو اللي سبق اللي خديتهم في رمضان، خديت هذوك ديال الفلون هادو نسيتهم، قلت ما بقاوش عندي. ايوا هنايا انا جبت كل شيء دابا كنغسل فيه وكنمسح وكنحط. والله الا كاين شي حوايج هنا انا ناسياهم، ما عارفه مش كاينين ولا ما كاينينش. المهم جبتهم دابا عاد باش راني غسلت البلاكار الفوق. عاود جبت هادو حتى هما كلهم
هانتوما كتشوفوا يعني غير لي سيرفيس ديال الكاسخول عندي، راه عندي ما عرفت شحال راه متين الفوق، ما نقولش لكم باقيين. يلا دابا غادي نغسلهم، كاين شي وحدين اللي عمرني ما جبدتهم، هانتوما كتشوفوا. وكيقلت لكم دابا يلاه غسلت البلاكار، بقاو ليا غير لي غوبو راه من الفوق نيت باقيين ما كملتهمش، باقي ما جبدتهمش، خاصني نمسحهم ونقادهم ونصايبهم. وعاد باش دابا ملي البنيات شدوا العطله الحمد لله عاد باش دابا غادي باش حتى الا خرجنا ولا شي حاجه ولا هبطت للدار ولا هذا، نكون بعدا خليت داري انايا نقيه مقاده مصوبه هكا. اون فوا نجي انا راه كلها مهزوزه كيف ما شفتوا. دابا اون فوا نجي نرد داكشي اللي دوك الحويجات هكا كلشي مغسول نقي كومين بعدا والبلاكا الفوق واحد سميتو ما كتبقاش كتسد، غادي نمشي نجيب المعلم يصاوبها. ايوا اللي درتو في هذا المهير ان شاء الله هانتوما معايا. بنات هنا راه خرجت كلشي دوك الماعن اللي وريتكم، ملي كملتهم وغسلتهم هكا ونشفتهم راه خرجتهم كلهم هنا. كنتسنى في المعلم حتى يجي، لان واحد الباب ديال البلاكار ما كيتسدش، وعرفتوا الباب البلاكار لما تسدش ضروري كتدخل الغبره، ومع داك البخار ديال الطياب وهذا راه كيولي تزعليك الفوق كيولي يزعلوك كيوليو الماعن كلهم كيوليو يتلصقوا. دابا راه يلاه غادي درت معاه ولا سميتو باش الا داز يدوز يصاوب ليا غير واحد هذا، حيت عنده هو واحد بحال الشينيور هو كي داك اللي كيدق المسمار بسميتو الكتريك، باش انا ما عييت ما ندق فيهم ما بغاش يتصاوب ليا، خاصو يجيب هذاك ما عنديش فيه بزاف. المهم قلت انا نخرجهم هنايا باش ما يبقاوش حدا الطياب ويبقاو كدا تمايا الماء وهذا، قلت غنخرجهم هنا وغنغطيهم مزيان حتى يقادهم ليا. راه كملتهم الحمد لله والشكر لله. نقولش لكم عييت ديال المعقول، واخا كنخدم شويه بشويه. البنات بحالي جات عندي صاحبتي مسكينه شافتني غارقه، راكم شفتوا الشقاء وداكشي، قالت لي يلا يلا شويه تبدلي الاجواء. المهم حنا غاديين دابا للبحر، غنديو الدراريات هكا، حنا راه حتى العشيه دابا راه ما مشيناش الصباح حتى العشيه. ايوا البنيات غاديين ناشطين. المهم ما يوصل ان شاء الله غادي نصور لكم الاجواء تمايا، غاديين غير بالكوتي البنات هكا حتى العشيه وقادين. المهم انا نصور لكم شويه الاجواء من هنايا في سميتو. هانتوما هاد الطريق هادي البنات راه طريق سيدي رحال، حيت قريبه ليا. المهم الناس تبارك الله ما شاء الله راه الطريق عامره. نتوما شوفوا البنات الفخار شويه، هانتوما ملي كنصور من بعدنا ورجعتني مسكينه قالت لي شدي الفخار هانتوما هنا الطريق ديال سيدي رحال البنات، الناس بداو يحطوا في القصاري وفخار وكلشي، الاجواء زوين. وهانتوما البنات هنايا كان هذا هو الكوتي ديالنا، الزبيده وشوفوا الكونفيتير جبناه معانا. المهم قادين هنايا سميتو، واخا كتكون الرمله راكم عارفين مع الوليدات كيكونوا يلعبوا. المهم هنايا ما بغيتش نشد لكم الناس، بناتي راهو ماشيين في الماء واخا العشيه هادي، وزعما راه قالوا لي لا والو ماما ما غاديش نعوموا، راه ما بالكين كيعوموا. ايوا اش غنديروا نمشي على الوليدات الصغار. المهم الناس صافي، المهم العشيه هادي ان شاء الله هانتوما الغروب صافي. المهم غادي نخرجوا دابا نمشيو. هانتوما البنات مابغاوش كاع يطلعوا ليا من البحر، هما دابا يلعبوا شويه. المهم وكان هذا شكرا على الصحابات ديال زعما كاين والله صاحبتي الحمد لله والشكر عليها. كاين صحابات كيكونوا خواتات وجات مسكينه دائما كدير والو نيات هكا. هادشي اللي كاين. الا عجبكم الفيديو ديال هذا النهار ان شاء الله ما تنساوش تسيبوا لي لايك، وما تنساوش الناس اللي غيدخلوا جداد يتابوناو
الى فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامه. هانتوما البنات هنا راه تتمينا راجعين. شوفوا ما شاء الله وقفنا ناخذوا الليمون. هانتوما شوفوا ما شاء الله ما شاء الله. المهم حيت الناس واقفين هنايا باش نصوروهم. والهيد اللاح تبارك الله، البصله كل شيء. هانتوما دايره في طريق سيدي رحال. هانتوما سمحوا لي ما كنبغيش نصور الناس داكشي علاش. هانتوما شوفوا تبارك الله الليمون. شوفوا الرموكات ما شاء الله تبارك الله. المهم راه دابا راه صاحبتي كنعبروا هنايا كناخذوا في الليمون.